السلام عليكم اخواتي، مرحبا بكم في قناه ادم. اليوم ان شاء الله بمناسبه العيد ديال الفطر غادي نديروا واحد الحلوه اللي هي جد اقتصاديه وكتجي يعطينا كميه كثيره ومكونات جد بسيطه. كندوزو باستعراض المقادير على بركه الله. يعني نحتاجوا لهاد الوصفه هذه 2 معالق كبار ديال الزبده، غتكون درجه حراره الغرفه باش ما تعذبناش في الخدمه. وعندي ايضا بيضه واحده، عندي كاس ديال الزيت وكاس ديال السكر سنيده او سكر حبيبات، القياس ديال الكؤوس بكاس العنبه او كاس الشاي. عندي قشور ديال حامضه، غادي ناخذ حامضه وغادي ناخذ القشور ديالها فقط نحكها او مبشوره. وعندي 7 ديال خميره الحلوى او 7 غرام عفوا ديال خميره الحلوى او 7 غرام ديال البيكنج باودر. وعندي ايضا الدقيق على حسب الخليط. غادي نبداو على بركه الله. الطريقه غادي ناخذوا الزبده 2 معالق كبار، غادي نضيفوا لهم سكر سنيده او سكر حبيبات، غادي نخدموهم. ضروري الزبده تكون بدرجه حراره الغرفه باش ما تعذبناش في الخدمه. كنخلطوها بهذا الشكل مزيان. بعد ما خدمنا الزبده والسكر سنيده ضفت له ديك البيضه وقشور ديال الحامضه والزيت. غادي نخدموا هاد المكونات مزيان. غادي نضيف الخميره ديال الحلوى للدقيق، وغادي نبدا نضيف الدقيق بشويه بشويه حتى كتجمع عندنا هاد العجينه كتكون شويه يعني ماشي صلبه بزاف، كتكون رطبه. غادي ندير مازال الدقيق، غادي نبقى ندير الدقيق ونجمع حتى تجمع لي العجينه. العجينه كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي يعني رطبه، ما خصهاش تكون قاصحه. بعد ما كملت العجينه ديالي في التجميع، دابا انا درت واحد الكويره، درت 2 كويرات، وحده غادي نطلقها بالمدلك بهذا الشكل هذا. كنديروا اما البلاستيك الغذائي او ورق الزبده وكنطلقوها بهذا الشكل هذا. ما كنرقوهاش بزاف، كتبقى واحد شويه يعني طالعه. غادي نبقى انا حتى نطلقها بالمدلك. ملي كنطلقوا العجينه ديالنا بالمدلك كناخذوا واحد القطعه، غناخذ هذا الشكل هذا، غندير على شكل هلال، وغنبقى غادا بحال هكايا. كتجي على هذا الشكل هذا، كنحطها في لاطه اللي مفرشه عليها ورق الزبده او كندهنوها بالزيت، وكنكون دايره الفران كيسخن باش ملي نكمل اللاطه ديالي نديرها طيب. كتجي على هذا الشكل هذا. طبعا هذه الحلوه هذه كيف ما قلت لكم اقتصاديه، ما كتاخذش يعني واحد الجهد كتير او مكونات اللي هي كثيره، وكتجي في نفس الوقت لذيذه. غادا نبقى غادا بحال هكايا حتى نكمل العجينه كلها اللي عندي بهذا الشكل هذا. الحلوه هي هذه بعد ما شكلتها على شكل هلاليه بحال هكا، غندخلها للفرن على درجه حراره 170 حتى كطيب ونطلعوها ان شاء الله. الحلوه ديالنا هي هذه بعد ما كملناها في الطياب، شديتها دهنتها بالكوفيتير او المربى، وبدرت عليها الكاوكاو والفول السوداني اللي كيكون مهرمش او مكسر على هذا الشكل هذا. كتجي رائعه ولذيذه، كنتمنى انكم تجربوها في البيوت ديالكم، وكتعطي واحد الكميه اللي هي كثيره واقتصاديه. يعني راكم شفتوا في المقادير اللي درنا، مقادير جد بسيطه جدا. نتمنى انكم تجربوها في البيوت ديالكم وتعجبكم. وكيف ما ديما ما تنساونيش باللايك وباشتراك بالنسبه للناس اللي ما مشتركيش في القناه ديالي،
والتعليقات باش دائما ان شاء الله نعطيو المزيد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.